ربي يبارك، سلعة ما شاء الله. هاي خاوتي السلعة، سلعة فرماجة، هذا هو اللحس. هذه غدوة الصباح اللي حب يجي مرحبا به، سلعة ما شاء الله، ربي يبارك ربي يبارك. خوتي هذه سلعة في المستوى، هاي الزوالي ميش رقيقة وميش خشينة لور، سلعة فرماجة، ربي يبارك. هاي خوتي كيما جبنا هذا ونزلناها. لا البركة شرفة، ربي يبارك. هاي السلعة ما شاء الله، اللي يحب يجي غدوة خوتي مرحبا به. هاي سلعة طاي وحدة، طابع وحدة، شوف الله يبارك. عيد الزوالي وكل تعيد بربي ان شاء الله. على بالك. لا هذا ونزلناها خوتي، ها سلعة ما شاء الله. هاي سلعة صفور، ها معك، ربي يبارك ربي يبارك. شوف شوف خير، شوف قرن واحد طاي واحدة. ها خوتي مرحبا بكم. قول لهم السلعة هذا وين جات، هذا وين جات السلعة بربي ان شاء الله. سلعة بكل مليحة، اللي تيجي غدوة مرحبا به، اللي ما يعرفش البلاصة قسمطينة بكيرة حانوت حلاوة سافري. مرحبا voilà. يا دايرة اصلا شنو عندي ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. هاي يا بركة، هاي هاي يا بركة، هاي البضاعة خوتي اللي يحب يجي غدوة الصباح مرحبا به، 9 الصباح 8 نبداو نبيع. هذا وين نزلناها، سلعة قانون خوتي، ها ربي يبارك، سلعة في المستوى. اللي جاو اليوم والبارح وما لقاوش qualité هذا رانا جبناها، ربي يبارك. هاي نخرج طالع، نخرج بركة، نخرج بركة ليش registre. نعم مازال كيف الزرق هذا.